السلام عليكم ورحمة الله، ومرحبا بكم في حلقة من حلقات قناة عالم الاختراع. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال لي كابتور و ديفيرونس تيب بيناتهم. قبل ما ندخلوا للدرس ناخذ واحد الفكرة شنو الكابتور. الكابتور هو اللي كيحول واحد ليطا فيزيك الى ليطا الكتريك. لي كابتور اللي عندهم كونتاكت ديريكت افيك لوبجي بحال لي فاند كورس، اما اللي على كونتاكت عندهم كونتاكت يعني سون ديريكت يعني بار ا ديستونس هما لي كابتور دو بروكسيميتي او لي فوتوسيلي. كما كنشوفوا في هاد التصويره هادي كاين فاند كورس اما كتكون من لونتين او لي غالي دو كوموند و لي كونتاكت ان سي ان او يعني نورمالمون اوفير و نورمالمون فيرمي. اما لي كابتور اللي عندهم ديريكت بحال هاد الكابتور دو بوا اللي كنستعملوه في البوزاج او البون باسكول، وكاين انواع ديال لي كابتور بحال لي فوتوسيلي اللي كيخدموا بالليزر او بالانفراروج، و لي كابتور ديال مانيتيك اللي عندهم كونتاكت مانيتيك افيك بروكسيميتي، و لي كابتور دو بروكسيميتي كي كونتاكت ا ديستونس. اما الكابتور اما السينيال ديال الكتريك ديالو تيكون سينيال لوجيك ou bien signal analogique ou bien signal numérique. signal logique إما تيكون 0 ولا 1 يعني tout ou rien، إما تيكون عنده 1 ولا 0 كنعبرو عليه بالدور. أما السينيال انالوجيك كيما تيكون 0 إما كيكون 80 أو 010. أما السينيال نيميريك بطبيعة الحال إما تيكون دو كلاسيفيكاسيون، يا إما إشيانتيوناج يا إما ليزامبيلسيون زيرو. ناخدو بعض لي تيب دي كابتور بحال هذا كابتور بي تي سون كابتور دو لا طومبيراتير باش ناخدو واحد لا ميزير ديال لا طومبيراتير لواحد الشومبر أو أي حاجة. هذا كابتور دو بريسيون كنستعملوه في لا بريسيون دو لير أو بيان لا بريسيون دو لو. هذا النوع الثاني كابتور حتى هو دو بريسيون نستعملوه في لير كومبريمي. وكاين نوع اخر كابتور دو بوا اللي كنستعملوه في بوزاج او بون باسكي الميزانات باش ناخذ واحد الوزن معين. وكاين لي كابتور دو كونتاكت ديريكت بار اوبجي بحال لي فاند كورس كنستعملوه في بورت اوتوماتيك لي بورت ديال سيكوريتي في ماشين يا سي دي سويتش او سيستم دالارم. وهنا كنشوفوا لي فوتوسيلي اللي كنستعملوهم كيتسموا كابتور دو بريزونس او دو باراج، سا ديبون لوبجي شنو باغي دير بهم نتا. وهنا عندنا كابتور دو بروكسيميتي مانيتيك اللي كيديتيكتي لنا لو مانيتيك. كناخدو واحد الكونتاكت كنستعملوه في لي بورت ديال سيستم دالارم لي ماشين اي انسي دي سويتش. هنا كابتور دو بروكسيميتي اللي كيديتيكتي لنا توت لي ميتو يعني ا ديستونس كيديتيكتي الميتال او بيان لوبجي. اما الكلاسيفيكاسيون ديال لي فوتوسيلي كاين 3 تيب كيكون ايميتور ريسيبتور تيكون في فاز ديالو اون فاز معاه. اما لي تيب الثاني هو تيكون عنده واحد الريفليكتور باش لي غايون كيوليو يضربو يتعكسو داك الريفليكتور باش يستقبلهم ريسيبتور. اما النوع الثالث فهو تيكون ايميتور ريسيبتور يعني لا ريفليكسيون كتكون بار اوبجي، السينيال ملي كيضرب داك لوبجي كيولي يرجع الريسيبتور. ودابا غادي ناخدو بعض النماذج ديال لي كابتور دو بروكسيميتي كفاند كورسي انسي دي سويت لي فوتوسيلي. ناخدو لا ديفيرونس تيب بيناتهم. هنا كتبين لنا الصورة ديال فاند كورس اغاليي و فاند كورس ان بوسوار. ناخد لي كونتاكت ان سي و ان او يعني نورمالمون كلوز نورمالمون اوفير. هادو هما لي سامبول ديالهم ولا كيسمى انتربتور دو بوزيسيون. هنا الجروب ديالو اي لا تيت اغاليي اي انسي دي سويتش ديسبوزيتيف داتاك. هنا واحد بروكسيميتي
أو كابتور دو بريزونس. هذا هو السامبول ديالو. هادو لي ديتيكتور انديكاتيف لي كيديتيكتيو الميتال بوحدو. هادوك الرمز ديالهم. هنا كناخدو واحد ليتيليزاسيون ديال واحد لو جو ديال واحد لافواتير اللي هي كدوز كيهبط هاد الكارد كور اللي هو عبارة عن فيران. وهذا هو اللي كيستعملو هنا الكابتور دو بروكسيميتي كيما كتشوفو كاينه في لونطري في السورتي. كيديتيكتي لا فواتير ملي كدوز من فوق ديالو. هنا واحد الفان كورس عفوا كابتور دو بروكسيميتي. هنا فوتوسيليل ايميتور ريسيبتور هادي سون ريفليكتور. عندها واحد الريغلاج ديال لا ديستانس اللي كديتيكتي لوبجي هي لي ريغلابل. هنا نشوفو السامبول ديال فوتوسيليل. هادي بار ريفليكتور. هادو الرمز ديالها هي فوتو الكتريك او ديتيكتور فوتو الكتريك او فوتوسيليل. عندها جوج ديال الاسماء. غنشوفو بعض الاستعمالات ديال الفوتوسيليل كنستعملو في هذا الشكل هذا. كذا كيتسمى فوتوسيليل دو باراج. فوالا هو داز لوبجي هاد لوغو او لو سينيال ريفليشي كيرجع كيديتيكتي لوبجي. نستعملو في اي حاجه مثلا في هاد الكونفويور يديتيكتي هاد لوبجي اللي دايز. وهادشي كيستعمل في لوطومات يعني في الاندستري بزاف. هاي فوتوسيليل بار ريفليكتور دازت هنا دينا واحد الحركه اما تهزها يا اما ترجعها يا اما دير لومبالاج او دير كوداج يعني سيدي سويت على حساب لوبجي اشنو باغي دير انت بها. الاختيار تيبقى للشخص معين. لي زوطر تيب دو كابتور هنا بحال بريسوستا. هذا كابتور دو بريسيون اللي كيديتيكتي لا بريسيون. وهنايا لي كابتور فيبر اوبتيك. هنا كابتور التراسون موجة فوق الصوتية. وغناخدو استعمالات ديال الفوتوسيليل اللي كنستعملوهم في لي بورت لوجيك مثلا بحال هاد الجوج ديال لي فام. هما واقفين الباب مازال محلول. هو دابا ما مشى وما تسد يعني كيما كتشوف لي فوتوسيليل كيديتيكتيو لوبجي. هما باش كيحلو لي بورت ومن بعد كتدوز واحد لا طومبوريزاسيون وكيتسد الباب. فوالا هاد السيد كيديتيكتي واش الباب يعني عنده واحد لا سيكوريتي ولا ما عندوش. وكما تكلمنا في الاول الحلقه كاين دو زيتيب دو كابتور. كاين كابتور كاباسيتيف وكابتور انديكاتيف. اما الكابتور كاباسيتيف فهو اللي كيديتيكتي ليكيد لي ميتال لي بلاستيك et ainsi de suite يعني تو. اما الكابتور انديكاتيف فهو كيديتيكتي لي ميتال بوحدو. وحتى هنا وصلنا لنهاية الحلقة. كنتمنى تكون الشرح واضح ومفهوم. والى اللقاء الى حلقة قادمة ان شاء الله.